صباح الخير، جمعة مباركة، كي راكم؟ j'espère تكونوا ça va. اليوم كيما العادة فيديو متنوع فيه من كل فن شوية. اليوم décidé ت نحكي لكم واحد القصة سمعتها وبزاف بزاف عجبتني، قلت même نتوما تسمعوها و même راكم تفرجوا في la vidéo. قال لك كان طبيب بروفيسور كبير هذاك الطبيب، وعيطوا له باش يروحوا يكرموه في كي شغل مدينة بعيدة على وين يسكن هو. المهم هذاك النهار، نهار ال vol باش يروح في الطيارة، قالوا ال vol ما كانش parce que الحال ماشي مليح، وهو لازم يروح في هذاك النهار وفي هذاك الوقت ثاني. هو قال معليش نروح في طوموبيل. راحوا كيف كيف، كان الحال الشتا، الطرق كاع مغلوقين، ال réseau وما كانش، وطوموبيل حبست له. وكي شغل مين حبس كان في بلاصة مهجورة ما فيها حتى حاجة. هو ال batterie طاحت له، بغى يكمل الطريق بصح لازم يشارجي تليفون. المهم يمشي يمشي لقى واحد الدار هكا مهجورة، لقى هكا قال ندخل لها. ادخل لقى واحد العجوزة كبيرة كبيرة كبيرة، ولقى معاها طفل صغير مريض هذاك الطفل. المهم طبطب العجوزة هذيك رحبت بيه، قالت له ادخل من هنا. قال لها بلي انايا بغيت نشارجي تليفوني. قالت له يا وليدي انايا ما عندي ni électricité ni والو، اشتي الديار تاع بكري هذوك المهجورين كيما دشره كيما هكا بلاصة بعيدة. قلت له même انت من طبطبت عليا انايا كي شغل ديت فيك امل باش نعطيك واحد ال numéro تعيط له، خاطش هذا قالت له بلي طبيب وهذا ولد ولدي راه مريض. قالت له قالوا لي غير هذا الطبيب اللي يقدر يداويه، وقالت لهم بلي انايا ما عنديش امكانيات باش نروح ليه ولا صافي mais عطاوني هذا ال numéro بغيت نعيط له. قال لها صح معليش اعطيني هذاك ال numéro، دوك انايا اذا خرجت وشارجيته انا نعيط للسيد للطبيب هذاك ونقول له واش قلتي لي. المهم مدت له هذاك ال numéro، وفجأة هذاك ال numéro كان تاعه. imaginez قعد يبكي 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 يبكي، يشوف ربي كيفاش سخره ليها. شوفوا حبس ال vol، حبس الطوموبيل، جات الشتا، شوفوا كاع هادو حبسوا على خاطر باش يتلاقى هو ولا عجوزه هذيك اللي كبيرة في العمر، ما عندها لا حول ولا قوة باش تقدر تروح، ما عندها دراهم، ما عندها تليفون، ما عندها والو. هاد القصة بزاف بزاف معبرة باش تعرفوا الحاجة اللي تكون كاتبت لكم ربي سخرها لكم بأي طريقة كانت وتجيكم حتى لداركم. وانا بزاف بزاف تصرالي des fois نكون كاع قاطعة من الحاجة، قاطعة منها ليات ما دايرتهاش كاع في بالي وتجيني حتى لعندي. هذه هي قدرة ربي، و toujours ما تيأسوش من اي حاجة كانت، مهما كانت، الزواج، مرض، ولادة، ما تقطعوش كاع ليات parce que رحمة ربي واسعة. المهم انايا بزاف عجبتني هذه القصة بغيت نبارطاجيها معاكم. دوكا نروحوا للوصفه باش ما تفوتنيش. درت جناحات بالبطاطا هذيك الصغيرة، جاو grave grave شابين. شوفوا قبل ما ندير غسلتهم، شوطتهم، نحيت لهم هذيك الزايدة، غسلتهم بالملح والخل. ونروحوا نوجدوا la marinade البنينه. نديرو ملح، فلفل كحل، فلفل احمر، واعشاب عطريه، شوية تاع الكركم والثوم مسكرفج، شوية la sauce تاع الشوا هذيك اذا كانت كاينه، la moutarde، شوية طوماطيش تاع البواطه، وشوية تاع الزيت، عصره تاع الخل ولا شوية تاع القارص، ونديروهم كاع في هذوك الجناحات يتماريناو مليح. من جهة واحدة اخرى كانت البطاطا الصغيرة هذه كاع تقدروا ديروها كبيرة وتقطعوها هكا خشينه وخلاص. درت فيها الملح، فلفل كحل، شوية اعشاب عطريه، وشوية توابل تاع الفريت اذا كانوا كاينين. ستفتها من تحت البطاطا ودرت فوقها هذوك الجناحات، وهذيك ال marinade اللي بقات شلتها بشوية تاع الماء، ودرت فوقها حبيبه تاع البصل تكون شرائح. تقدروا هذا البصل تخلطوه مع الجناحات. شوفوا تطلق لكم واحد la sauce بنينه، même تقدروا تزيدوا معاها هكا حاجة ناشفة كيما الروز كيما والتتبيله، même تقدروا ديروها ال poulet normal، poulet ولا جناحات ولا. غطوها بالالومنيوم، خلوها طيب، وبعد كي نحمروا الجناحات من الفوق واستمتعوا لي بالبنه. ومع ان رمضان راه قريب، شوفوا بغيت ندير لكم la chapelure كيفاش نديرها انايا. المهم la chapelure نديرها كاع العام، صافي كملت لي هذا الفيديو شوية قديم، ايا قلت نبارطاجيها معاكم. شوفوا انايا نخليها تيبس، يعني تيبس برا، ومن بعد كينا des fois نحمصها في ال four اذا كانت طرية بزاف، اذا كنت مسحقيتها، sinon ما نحمصها ما والو، l'essentiel نخليها تيبس مليح مليح. دوكا راه البرد، ديروها فوق ال poêle ولا رحيتها في ال hachoir وصفيتها كيما هكا في الصفايه ولا في غربال صغير. وهذه البقايا اللي يقعدوا نعاود نرحيهم مليح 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 ونخلطهم معاهم، ومن بعد كينا باش طلي هذيك la couleur المليحه نعاود نحمصهم كيما هكا في المقله يدوراو شوية، نخلوها تبرد مليح مليح ونديروها في بلاره، نديروها في فريجيدير. وانايا ما نبغيش ندير فيها les épices كي شغل comme quoi هكا ال poulet هكا crispy ولا. المهم انا هذه الطريقة تاعي وبزاف بزاف مليحة، même تقدروا ديروا بها الخبز البايت، تقدروا ديروا بها اي حاجة، وتكون عندكم toujours في الفريجيدير واجدة، وتبان لكم السميد ماشي كاع la chapelure. كاش نهار ندير لكم المسكوتشو تاع la chapelure، وتاني تقدروا ديروا بها ترمدوا بها الخبز في بلاصة السميد. مادام راه جاي رمضان على بالنا بلي يبقانا الخبز بزاف وغير نرميوه، باش ما نبدروش نخدمو به صوالح. ونروحو للفقرة اللي كاع تعجبني هي من نلبس بيجامتي ونبغي نرقد. المهم des crèmes de nuit وندير بيجاما الله الله ونرقد. هنايا كانت عندنا قصة قبل النوم، الميرال الارنب الحائر. هذه هي نهارنا كيفاش فوتناه. هنايا درنا هكا السهرة. بنتي شوف انا كنت مدمنه على السهرة، دوك راهي بنتي راهي يليقي السهرة كل يوم. المهم درت شوية maïs، حطيت شوية واسمو هذا حلوة الترك، شوية les tartelettes، ومن بعد كي نبارطاجي معاكم هاد les tartelettes تاع تشينا. وميرال بغات flan fraise، راحت في هذيك العشية شريتها، قالت لك لا انا ما ناكلش شوكولا ناكل fraise وشوية تشينا، ومن كل حاجة شوية شوية، والحمد لله. هذا هو كان الفيديو تاع نهار اليوم، نتمنى يعجبكم وكنت خفيفة ظريفة عليكم. انتم ما تنساونيش بال j'aime وال partage، وتروحوا للتيك توك تاعي والفيسبوك والانستغرام لمسات ام ميرا. نتلاقوا في فيديو جديد، bye bye.